انا اللي فسفست الفتاسي في التفاسي. ايه للدرجه دي تعبت نفسك ليه؟ المصيبه ان عارف خسيت يا ابن حنزه. ايه الضم زي مخك يعني؟ ايه القدر؟ ما حد جالنا عجل، كلهم ملاعين ولاد ملاعين. ماليش دعوه بالانتخابات دي خالص، انا حرمت كانوا بيسجلوا لي. انا حر، محدش له عندي حاجه. ده انا حماده الجامد قوي. رتا جاي تعز ولا جاي تهرج؟ يا رجل هرج اتقدم. تكبرنا عليك ميه من تحت التبقى. اللي سمعك يفتكرك مولود في غرزه. تهدف في كلامك يا ولد. كبر نفسي ليه؟ اتفضل يا كييف. احنا نضحك على بعض يا مولاي. اتنيل اقفل الباب لحد يشم ريحه العيش السخن يهجم علينا وياخد.